خاصة تلك التي تهم الكرة المغربية أو الكرة العالمية أو الكرة الأفريقية أو الكرة العربية، حتى نقترب أكثر ونشاهد المستويات التي تميز هذه النسخة الجديدة من كأس العالم. طبعا انتظرنا بفارغ الصبر أن نشاهد مباراة المنتخبين الهولندي والتونسي، لأننا معنيون بهذه المباراة على اعتبار أن المنتخب المغربي مر إلى الدور الثاني وينتظر التعرف على خصمه في هذا الدور من خلال المجموعة السادسة، إما منتخب هولندا الذي كان يتزعم هذه المجموعة قبل أن يجري المباراة أمام تونس، وإما منتخب اليابان أو منتخب السويد. طبعا اليوم اتضحت الصورة بشكل نهائي وعرفنا أننا سنقابل المنتخب الهولندي، في حين أن المنتخب الياباني سيلعب مع البرازيل، ومنتخب السويد سينتظر حتى تكتمل الصورة ليعرف مع من سيلعب. رجاء إذا كان بالإمكان أن يؤكد لي بعض الإخوان أن الصوت يصل بوضوح حتى أواصل الحديث حول هذه المباراة وماذا ينتظر نحن في المباراة القادمة في الدور الثاني، لنعرف طبيعة الخصم، لنعرف قوة الخصم، لنعرف العقلية التي يلعب بها. شكرا الإخوان، 6 إخوان أكدوا، أكثر 8 الآن طبعا أكدوا بأن الصوت صحيح جيد جدا وأن الصورة تصلكم بوضوح. إذن على بركة الله نتحدث عن المباراة التي أنهاها المنتخب الهولندي فائزا ب3 أهداف مقابل هدف واحد. طبعا قلة قليلة في العالم كانت تشك في أن عدم نجاح المنتخب الهولندي في الفوز بهذه المباراة، بل على العكس هناك من يقول بأن أو كانوا يخشون على المنتخب التونسي أن يتلقى خسارة كتلك التي تلقاها في المباراة الأولى أمام السويد 5-1 وأمام اليابان 4-0. اليوم المباراة توقف العداد عند 3 أهداف مقابل هدف واحد، مع ميزة أن المنتخب الهولندي سجل مبكرا، أي في الدقائق 7 الأولى كان متقدما بهدفين مقابل شيء. هذا ما أراحه وجعله يدبر المباراة. إذن الهدف الأول عن طريق الخطأ يوقع اللاعب الصخيري في مرماه نيران صديقة، بعدها بروبي يسجل في الدقيقة 7 من عمر هذه المباراة. يأتي بعدها المنتخب التونسي في الشوط الثاني اللاعب المستوري في الدقيقة 54، ثم فان هيك المدافع الأوسط إلى جانب فان دايك يحرز الهدف الثالث للمنتخب الهولندي. هولندا التي اكتسحت المباراة سيرتها كما تشاء دون عناء، دون أن تحتاج لكي تبذل الجهد الكبير لتضمن نتيجة المباراة. وبالطبع هذه قوة المنتخبات الكبيرة، ولكن الشيء الذي يجب أن نتوقف عنده هو أن المنتخب الهولندي تقريبا في هذه الكأس العالمية في 3 مباريات حينما ننظر إلى التشكيل نرى بأن لديه تقريبا 13 14 ربما 15 لاعبا هم الذين يعتمد عليهم ليلعب بهم المباريات، وربما يراهن عليهم في كأس العالم هذه في هذه النسخة للذهاب بعيدا. طبعا نتحدث عن الحارس فيربروغن الذي لعب المباريات ال3، لعب أيضا المباريات الودية. ديمفريس المدافع الأيمن الذي عاد والذي كان قد غاب، أنا قارنت ما بين الفريق الذي لعب أمام الجزائر المباراة الودية وخسرها بهدف مقابل لا شيء مع الفريق الذي لعب اليوم ولعب المباريات السابقة. إذا ديمفريس شغل مكانه الطبيعي كمدافع أيسر، في حين أن في مباراة الجزائر كان اللاعب ويلفرس هو المدافع الأيمن. فان هيك مسجل الهدف حضر في المباريات ال3، فان دايك قائد الفريق حضر في المباريات ال3، أكي أو إيكي المدافع الأيسر، ولكن في مباراة الجزائر غاب إيكي ودخل احتياطيا وكان اللاعب الأساسي هو فان دير فين. في وسط الميدان، هذا الوسط هو القلب النابض للمنتخب الهولندي وسأعود إليه في وقت لاحق. اللاعبون ال3 لا يتغيرون، غرافنبرغ، دي يونغ وريندرز. في الهجوم يكون بعض التغيير في حسب المباراة، ولكن دائما نشاهد خاكبو اللاعب الممتاز الهداف على الجانب الأيسر، مالين، وفي مباراة اليوم لعب بروبي كرأس حربة، وفي مباراة الجزائر كان مالين قد لعب كرأس حربة ولعب سامرفيل كمهاجم على الطرف الأيمن. حينما يدخل أو يقوم المدرب بتغييرات، يقوم بتغييرات على رؤوس الأصابع. اللاعبين المؤثرين هم هذو، يضاف إليهم ربما ديباي
ولكن بصورة عامة 13 14 لاعب هم اللاعبون الأساسيون الذين يعتمد عليهم مدرب المنتخب الهولندي في كل المباريات. طبعا البعض قد ينظر إلى مشوار المنتخب الهولندي في هذه البطولة ويقول أنه وقع في مجموعة سهلة. لا أبدا، المنتخب الهولندي لعب مع ربما أشرس المنتخبات في مجموعته، وربما حتى في كأس العالم، هو المنتخب الياباني. سريع جدا المنتخب الياباني اليوم في المركز الثاني، متعادل 2-2 مع هولندا، تعادل اليوم وكان بادئا بالتسجيل أمام المنتخب السويدي وكان مؤهلا لديه 4 نقاط، والذي كان يبحث عن التأهل هو المنتخب السويدي، وفاز على تونس برباعية نظيفة اكتسح يمينا ويسارا. إذا المنتخب الهولندي في هذه المجموعة لم تكن مهامه صعبة سهلة عفوا، لعب مباراة صعبة الأولى، تقدم في النتيجة مرتين وعاد المنتخب الياباني، بمعنى أن اليابان أخرج أفضل ما في المنتخب الهولندي، وهذا هو المأمول أيضا في مباراة المغرب. المنتخب الهولندي سيخرج أفضل ما لديه، لأنه يعرف أن المنتخب المغربي لم يعد اسما مجهولا. الدورة الماضية في كأس العالم في قطر، مشواره في هذه الدورة، حتى وإن كان ربما لعب مباراة مع فريق من أقطاب كرة القدم في العالم، اسكتلندا وهايتي في المتناول، في متناول اليابان، في متناول السويد، في متناول الكثير من المنتخبات، إلا أنه يعرف أن مباريات خروج المغلوب فيها حسابات أخرى. سأتحدث اليوم عن وجهين. الوجه التاريخي لهولندا التي حينما نسمعها تبدو لنا مرعبة، ولكن حينما ننظر إلى مشوارها في تاريخ كأس العالم، هذه هي المرة 10 التي تشترك فيها في كأس العالم. نحن نشترك المرة 7، وهولندا بمقوماتها بلاعبيها بكل ما حملته من أسماء رنانة في نهاية المطاف لعبت 3 مرات النهائي، 74 78 الجيل الذهبي مع يوهان كرايف، نيسكنز، رينزنبرينغ، كرول، ريب، جوني ريب الذي لعب مع ميري كريمو في نادي باستيا، 78 في غياب طبعا يوهان كرايف وصل النهائي امام الارجنتين، و2010 حينما لعب النهائي امام اسبانيا واسبانيا فازت بلقبها الاول. الدور نصف النهائي لعبته مرتين، 98 في فرنسا و2014 في البرازيل، و2014 البداية القوية امام منتخب اسبانيا حامل اللقب 5-1. لم تستطع هولندا ان تسجل الاهداف الخمسة الأخرى، لأنها وصلت 10 أهداف كما وصلت الآن 10 أهداف، لم تصل إلا من خلال ثم النهائي، ربع النهائي، نصف النهائي، مباراتين، إلا من خلال 6 مباريات. احتاجت 6 مباريات باش تسجل 5 أهداف التي كانت قد سجلتها على إسبانيا. ربع النهائي لعبته مرتين، 94 و2022، والثمن النهائي لعبته في 90 و2006. 2026 الله أعلم. هذا الجانب التاريخي. الاسم رنان، ولكن على مستوى الألقاب، على مستوى كأس العالم، على مستوى الحضور القوي في المربع الذهبي، ليس حضورا مميزا أو مرهبا أو مؤثرا. الآن على مستوى النتائج، هناك من استبشر خيرا حينما قال بأن الجزائر هزمت هولندا في المباراة الودية بهدف مقابل لا شيء، وكان الاعتقاد السائد أن هولندا صيد سهل وأن بإمكاننا أن نصل إليه، كل المنتخبات ممكن أن تفوز به، ولكن مباراة ودية ليست كمباراة رسمية. خسارة المنتخب الهولندي أمام الجزائر كانت الخسارة الأولى بعد 10 مباريات لم يخسر فيها المنتخب الهولندي رسميا، وبعضها ودي قليل. منذ الخسارة في المباراة أمام إسبانيا، والحقيقة لا تعتبر خسارة لأن المباراة انتهت بالتعادل، منذ 23 مارس في دوري الأمم الأوروبية، مباراة الذهاب انتهت 2-2، مباراة الإياب في إسبانيا 3-3، وخسر المنتخب الهولندي بركلات الترجيح 5-4، وهذه لا تعتبر خسارة، يعتبر إقصاء،
وليس خسارة. طبعا 2-2 الفوز الساحق على على السويد 5-1 لم يكن أحد يتوقع في ظل فوز السويد على تونس 5-1، واليوم على الماشي كما يقال يفوز على المنتخب التونسي. المنتخب الهولندي خطره في أنه يسدد كثيرا أثناء المباريات، أقل عدد التسديدات التي يسدد هي ما بين 10 و 12. اليوم أمام المنتخب التونسي والمباراة هو مطمئن عليها 20 تسديدة، يستحوذ على الكرة 70 في الشوط الأول 73 في الشوط الثاني، يمرر كثيرا والنجاح في التمرير دائما نسبة 92%. زد على ذلك أن المنتخب الهولندي يعرف إمكانيات بعض اللاعبين الذين يلعبون في هولندا أو الذين ولدوا في هولندا، يعرف طبيعة تكوين هؤلاء اللاعبين. حينما تلعب وتكون في أندية هولندية يعرف مدرب المنتخب الهولندي قيمة التكوين الذي يتلقاه اللاعبون المغاربة أو بعض اللاعبين، وقس على ذلك لاعبين آخرين كونوا في أوروبا. يجب أن نقول ذلك، ومن حظنا أن أغلب لاعبين كونوا في أوروبا، بمعنى أن كونوا في محيط وبيئة احترافية 100%، وهذا ينعكس على مستوى الانضباط التكتيكي رغم بعض الهزات الهفوات الإهمال في بعض الحالات تحدث على مستوى المدافعين، على مستوى التغطية، على مستوى الإكثار من المراوغات إلى غير ذلك. إذا المنتخب الهولندي بالجانب التاريخي أوروبيا قوي، على مستوى كأس العالم لم يترك البصمات الحقيقية التي تواكب وتوازي وتعكس قوة المدرسة الهولندية في التكوين. صحيح أن الدوري فقد الكثير من قيمته مقارنة مع الدوريات الخمس الكبرى، وأصبح الدوري البلجيكي ينافسه ودوريات أخرى كالدوري السويسري أو ربما حتى النمساوي. وتحولت هولندا من فريق كانت طموحاته أن يسيطر بالكرة الشاملة على العالم، وإذا به اهتم بتفريخ وتكوين اللاعبين، وهؤلاء اللاعبين لا يجدون المحيط الذي يمكن أن يتألقوا فيه ويرفعوا من درجة التنافسية، لذلك يذهبون إلى أندية أخرى. وخطر هذا المنتخب هو في اللاعبين الذين يلعبون في أندية أوروبية مرموقة اختمرت التجربة، والمدرب استطاع أن يكون فريقا لديه فريق أول 11 لاعب عنده في مخيلته ويضعها ويلعب بهم، لا يتفلسف، لا يحاول أن يقول لك أنا اليوم سأريح بعد النتيجة، لا، يحافظ على درجة التجانس والانسجام ما بين اللاعبين، لأن كأس العالم تحتاج إلى أن تمرر الكرة دون أن تنظر إلى زميلك، تعرفه أين يوجد، إلى هضم لخطة المدرب، إلى تنفيذ من غير أي خطأ للرسوم التكتيكية المتكررة، إلى تنويع، إلى مهارات اللاعبين. نتحدث اليوم عن فريق سجل 10 أهداف في هذه الجولة الأولى. قد يقول البعض كان بإمكان السويد أن تتفادى الأهداف، ولكن كانت الندية حاضرة والسويد هاجمت في كثير من المناسبات. ميزة المنتخب الهولندي هذا هو لديه توهج هجومي، لديه لاعبين قادرين على التسجيل في أي وقت من الأوقات، لديه وسط ميدان نشيط حركة دؤوبة لا يتوقف. دي يونغ ما يقدمه من سخاء في العطاء والحلول الهجومية لزملائه شيء يجب أن نفكر فيه. لذلك حينما تحدثت اليوم في الحلقة الخاصة عن المنتخب المغربي وقلت أخطاء قاتلة ممنوعة في الدور الثاني، وجود سفيان أمرابط رغم أنه هولندي وتكون في هولندا لن يكون مفيدا أمام جرافنبرغ، دي يونغ وريندرز.
حركة دؤوبة، وخط الدفاع فيه الصلابة. ولكن ميزة هذا المنتخب أنه حينما يريد أن يقفل عليك الأبواب ويغلق الثغرات لن تصل إليه. قد يقول البعض تونس وصلت، فريق مطمئن يعرف أن تونس حينما سمع هو بأن اليابان سجلت هدف، شاهدتم الرفع في نسق المباراة، شاهدتم كيف رفع مستوى لاعبه من حالة إلى حالة. الفريق يتحكم في مقاليد المباراة، يعرف متى يبطئ، متى يسرع، متى يرفع الإيقاع، متى يلعب بالمرتدات، متى يترك لك انت الكرة حتى يستريحه ولا يركض أمامها ولا يجري كثيرا. كل هذه الأمور مدروسة. المنتخب الهولندي لن يكون خصما سهلا، هو من أقطاب كرة القدم في أوروبا. صحيح نتحدث عن إسبانيا وعن فرنسا وعن إنجلترا ونتحدث عن ألمانيا رغم خسارتها اليوم، إلا أن دائما حينما يكون المنتخب الهولندي حاضر نقول هولندا، لأن لديها الأدوات البشرية لكي تلعب. يبقى مشكل هولندا هو المشكل في ترجمة فرص الأهداف إلى أهداف. شاهدنا في كثير من المناسبات هولندا تلعب جيدا، تصنع، تخلق، تنوع، تهاجم، ولكن لا توفق. اليوم لاحظتم مرة أخرى سلاح المنتخب الهولندي العبور عبر الأطراف، ويجب على حكيمي وعلى مزراوي أن يكون يقظين، وأن يكون الدعم من لاعبي وسط الميدان، بمعنى أن الخنوس يجب أن يؤازر، العيناوي يجب أن يؤازر، أيوب بوعدي يجب أن يغطي المساحة. أنا أتوقع أن تكون مباراة داخل المباراة، مباراة وسط الميدان. هذا إذا ما أشرك محمد وهبي الخنوس إلى جانب بوعدي والعيناوي، وأن لا يشرك سفيان أمرابط. مخطئ من قد يعتقد أن المنتخب الهولندي سيهجم علينا. المنتخب الهولندي سيهجم بذكاء على فترات، لأنه يعرف إذا ما حاول محاصرة المنتخب المغربي سيلدغ بالهجمات المرتدة. يعرف أن هناك سرعة لدى الصيباري، هناك سرعة لدى العيناوي، هناك سرعة لدى الخنوس، حتى على مستوى إبراهيم دياز ينطلق بسرعة إذا كانت هناك مساحات. نحن يجب أن نلعب بهدوء. المباراة تدوم 90 دقيقة وأكثر من 90 دقيقة، ويجب أن نأخذ مباراة إسبانيا كمباراة مرجعية. المباراة تدوم 120 دقيقة الآن، ما بقيناش في 90 دقيقة، بمعنى أنك يجب أن تؤمن بأن هناك إمكانية لإنهاء المباراة في الشوطين الإضافيين. تعرف كيف تمتص هجمات الفريق الآخر، وأنا استعملت كلمة امتصاص. حينما يكون قويا يجب أن تكون لديك القدرة على أن تصيبه بالإحباط، كما فعلنا مع مباراة إسبانيا. 1054 تمريرة وتسديدة واحدة على المرمى في 120 دقيقة وزيادة. وهذا الشيء ثقوا به، بأن أي لاعب لو تسأل نجوم الكرة في العالم المعتزلين والحاليين يقول لك حينما يمضي الوقت ولا تسجل تبدأ تشك في إمكانياتك، وتبدأ تعطي فرصة للفريق الآخر ليكبر معك في المباراة. وهذا ما حصل لنا نحن، ويجب أن يحصل في مباراة المنتخب الهولندي. المنتخب الهولندي يعرف كيف يمسك الكرة، كيف يمرر. كما قلت لكم النجاح في التمرير، الدقة في التمرير 92%. اليوم في الشوط الأول 130 كرة كانت في الثلث الأخير في الشوط الأول من أصل 334، أي 200 كرة هي اللي ما كانتش في الثلث الأخير، كانت في النصف ديال المنتخب الهولندي. في الشوط الثاني 100 كرة من أصل 318 تمريرة. الفريق لا يمل، لأن لديه لاعبين، ميزة أخرى يجب أن ننتبه إليه، أقوياء بدنيا. لا تشعر بأن المنتخب الهولندي متعب في المباراة، تشعر كأنه قادر على أن يلعب مباراة أخرى 90 دقيقة أخرى.
المخزون اللياقي رهيب وكبير جدا، وهذا نحن يجب أن نعالجه، لأن في بعض المباريات لاحظنا نزول في المستوى. إذا المنتخب الهولندي يمرر الكرة، لا يمل منها، لا يلعب لعب مباشر من 3 نقلات والكرة تصل المرمى، رغم أنه قادر أن يفعل ذلك. إذا ما أعطيته الفرصة سيلعب لك ب3 لمسات، ولكن ممكن أن يمسك بالكرة وأن يروضها كما يريد في انتظار أن تظهر الثغرة. ثم زيد على ذلك أن المنتخب الهولندي لديه المهارات الفردية، بإمكان أي لاعب أن يحسم في أمر التأهل للدور القادم. وهدف المنتخب التونسي اليوم يجب أن يعطينا إشارة. عودوا إلى هدف المنتخب التونسي وستلاحظون شيئا بسيطا جدا سهلا بإمكاننا أن نعتمد عليه. الركنية تم تسديدها. قبل تسديدها كم من لاعب من المنتخب الهولندي كانوا في منطقة جزاء؟ 9 لاعبين، وكان لاعب آخر على خط منطقة الجزاء في الجانب الأيمن. كم لاعب من المنتخب التونسي كان في منطقة جزاء للتصدي لتلك الكرة لاستقبال الركنية؟ 5 ضد 9، وارتقى اللاعب وسدد بالرأس وأحرز الهدف. بالطبع في مثل هذه الحالات الفريق متقدم 2-0 وضامن المركز الأول ومسجل 9 أهداف تكون حالة الارتخاء، ولكن رغم ذلك الكرات الثابتة يجب أن نشتغل عليها. لا بد أن نشتغل على هذه الكرات الثابتة، لأن حل من الحلول. ثم تسديد من خارج منطقة الجزاء حل من الحلول. المنتخب الهولندي ينوع في هجماته. الخطر يأتي من أي لاعب. أنت شاهدنا بأن فان هيك المدافع هو الذي سجل هدف ثالث، وكان بإمكانه يسجل ثالث ورابع وخامس وسادس. المنتخب الهولندي لو كان اليوم يحتاج إلى غلة كبيرة من الأهداف لكان قد أمطر شباك المنتخب التونسي. ولذلك الاهتمام اليوم كان لدينا جميعا برؤية بعض الهفوات في أداء المنتخب الهولندي. ونعود أيضا إلى المباريات الأخرى. المنتخب الهولندي يجب أن تلعب معه بشكل سريع كما فعل اليابان. أي بطء في التمرير يقتلك، أي بطء في التمركز يخترق، أي بطء في نقل الكرة من جانبنا إلى الجانب الآخر تصبح هجمة مرتدة ويصبح هدف. المنتخب الهولندي يلعب بسرعة، قد لا تظهر هذه السرعة، ولكن أنا أقول السرعة في الأداء ليس في نقل الكرة مع بعض. حينما يحتاج أن يرفع السرعة والنسق يقوم به في رمشتين. الذي يستطيع أن يفعل ذلك بسرعة أكبر هو المنتخب الياباني، وشاهدنا بأن هولندا عانت مع اليابان. هل نستطيع أن نلعب كما لعب اليابان؟ طبعا لا. هل نستطيع أن نلعب بسرعة ولا نسقط في التسرع؟ نحن مع منتخبات كهايتي كاسكتلندا على وجه التحديد حاولنا أن نلعب بسرعة وسقطنا في التسرع. فقدنا التركيز، فقدنا حضور البديهة حينما يجب أن تجد الحل وتسدد نحو المرمى أو تمرر إلى زميلك كما فعل إبراهيم دياز في الكرة التي كان منطلقا بها على مشارف منطقة الجزاء. بدل أن يمرر إلى السيباري ويحرز الهدف الثاني ويريحنا، لا، حاول أن يلعب على اسمه. وهذه الأنانية من السيباري عفوا من إبراهيم دياز يجب أن يتخلص منها، يجب أن يجلسوا معه. أنانيته هي التي جنت علينا في نهائي كأس أفريقيا. حاول أن يدخل التاريخ، اصطاد ركلة جزاء وحاول أن يعمل بانينكا. في مثل هذه الحالات ما هو المطلوب؟ التاريخ لن يعترف بك إذا لعبت بشكل جيد، لن يعترف بك، سيعترف بك حينما تفوز. حتى لست أن تفوز، أن تتأهل. التاريخ يعترف بمن تأهل، لأن التعادل حينما تذهب إلى ركلات الترجيح لا يعتبر فوز.
يعتبر تأهل. إذا يا سيدي ابحث عن التأهل، إذا استطعت أن تفوز 90 دقيقة فبه، إذا لم تستطع جرب حظك في الشوطين الإضافيين مع اتخاذ الحيطة والحذر. ثم ضربات الحظ. احنا شاهدنا بأن المنتخب الهولندي كان قد خسر أمام منتخب إنجلترا في كأس أوروبا تقريبا قبل 2 وشهر. ثم بعد ذلك شاهدنا بأنه خسر ب5-4 في مارس 2025، يعني قبل 1 و3 أشهر، بعد أن انتهت المباراة 3-3 ومباراة الذهاب 2-2. بمعنى أنه يجب أن نلعب على حظنا، يجب أن نلعب بشكل يجعل الفريق الآخر كما قلت لكم يصاب بالإحباط. حينما يحاول لا يجد المساحة، حينما يخترق لا يوفق في التسديد، حينما يسدد يجد بونو قادر على إبعاد الكرة، يمنع إمداد لاعبي الهجوم، وأتحدث عن بروبي، عن خاكبو، عن سامرفيل أو مالين. كل هؤلاء يجب أن تقطع عنهم الإمدادات، بمعنى أن الكرة التي تخرج من أقدام دي يونغ أو ريلرز أو جرافنبرخ كل هؤلاء يجب أن يمنعوا من إخراج الكرة النظيفة، لأن الخطر هو في وسط الميدان. لذلك قلت لكم معركة وسط الميدان هي أم المعارك، حتى أستعمل كلمة كانت تستعمل أيام حرب الخليج حينما غزا الأمريكان العراق. يجب أن نتسلح لها، وأعتقد أن الطاقم الفني قالها محمد وهبي، نجلس درسنا هولندا، سيشاهدون هولندا مرة أخرى في مباراة تونس. أعطيتكم لمحة واحدة حول الكرات الثابتة، هي سلاح من الأسلحة بإمكاننا أن نستعمله، ولكن يجب أن نلعب بسرعة، أن نكون هادئين، أن نلعب بدقة في التمرير. الكرات التي تعود إلى الوراء كثيرا لا نريدها، نريد أن نلعب كرة حتى نصل إلى ما يقال عادة تلعب الند للند. يجب أن تعيش كأس العالم بنفس العقلية التي بدأت بها مباراة البرازيل، بنفس العقلية التي بدأت بها مباراة اسكتلندا. تهاجم، تضيق المساحات، تضغط على المدافعين، تجعلهم يرتكبون أخطاء، وتحاول أن تأخذ نصيبك من البداية. ولكن حينما تسجل هدف يجب أن لا ترتكب الأخطاء التي ارتكبتها في مباراة البرازيل بعد أن عادت في المباراة، أو مباراة اسكتلندا التي أهدرت فيها كثير من الفرص وافتقدت إلى النجاعة، وكاد المنتخب الاسكتلندي أن يعاقبك في 10 دقائق الأخيرة باعتراف محمد وهبي. ولهذا يجب التعاطي مع هذه المباراة بأخذ بعين الاعتبار كل ما شاهدناه من أداء للمنتخب الهولندي. المنتخب الهولندي ليس بعبع، فيه ثغرات بإمكانه أن ينهار، ولكن يجب أن تكون في يومك، أن تكون مثاليا في التمرير، سريعا في ذلك، سريعا في الانتقال من الحالة الدفاعية إلى الحالة الهجومية للترانزيسيون، وفعالا على أعلى درجة. يجب أن يضع اللاعبون في اعتبارهم أن عشر فرصة، ربع فرصة في المباراة كاملة ممكن أن تتحول إلى هدف وتعطيك بطاقة المرور. إما إذا كنا نريد أن نلعب بطريقة أخرى كما استهترنا في مباراة منتخب هايتي، إننا سنؤدي فاتورة قاسية. اليوم ليس هناك هامش للتدارك أو هامش لتصحيح الخطأ، هي مباراة واحدة، إما أن تكون أو لا تكون. ونتمنى إن شاء الله أن نكون في الدور ثمن النهائي. هذه كأس عالم تحتاج إلى 8 مباريات لتكون في المباراة النهائية، 7 مباريات والمباراة النهائية المباراة الثامنة. هناك إخوان يقولون المنتخب الجزائري فاز على هولندا، هذا بالطبع مباراة ودية، والفريق تغيرت فيه 3 أسماء، ولكن هذه 3 أسماء موجودة دائما في المنتخب الهولندي. مباراة الودية لا تعكس لك وكثير. فرنسا خسرت أمام كوت ديفوار هدف مقابل
هدفين في عقر دارها. أنتم شاهدتم الكوت ديفوار تذهب إلى الدور الثاني، فرنسا هي الأخرى تذهب إلى الدور الثاني، ولكن الوجه مختلف تماما. المباراة الرسمية لا علاقة لها بالمباراة الودية. المدربون الكبار يقولون دائما أنا أستفيد من المباراة الودية، لا تهمني النتيجة، عكس بعض المدربين الذين دربوا منتخبات عربية أو مدربين دربوا المنتخب المغربي يقول لك المهم أنني فزت من المباراة. المباراة الودية لا يعني الفوز فيها أي شيء. المباراة الودية تختبر فيها أشياء، تحصل على نتيجة وتخرج بخلاصة لتهيئ نفسك للمباراة الرسمية. شكرا لكم سيداتي وسادتي، سعدت بلقائكم هذا الصباح. سنكون ربما مع بعض اليوم، سنحاول أن نتابع مباريات أخيرة في هذه المجموعات. إذا موعدنا بعد حوالي 25 دقيقة تكون مباراة باراغواي أستراليا وتركيا والولايات المتحدة الأمريكية، ولكن سنهيئ نفسنا لمباراة السنغال مع العراق. نريد أن نرى وجه المنتخب السنغالي الذي لا يزال يحافظ على بصيص من الأمل، ومباراة النرويج الذي تعادلنا معه في مباراة ودية مع فرنسا. فرنسا المؤهلة والنرويج أيضا مؤهل، والسنغال يبحث عن بطاقة للمرور من خلال البوابة الثالثة. شكرا لمتابعتكم، ألقاكم إن شاء الله غدا بحول الله بعد 10:00 مساء. سيكون هناك إعلان عن هذه الحلقة لنتحدث عن هذه المجموعة، مجموعة فرنسا، النرويج، السنغال والعراق. شكرا لكم، تصبحون على ألف خير.